عندك تكيس مبايض، بتصحي الصبح حاسه انك تعبانه، كانك ما نمتيش، عايزه تنامي وسط اليوم، مرهقه ارهاق شديد جدا. لقينا ان في الجمعيه الانجليزيه ان 40% من السيدات according او طبقا للنصوص الجمعيه الانجليزيه رقم 33 المنصوص عليها لعيانين تكيس المبايض، 40% منهم بيعانوا من اللحميه او بيعانوا من صعوبه التنفس وقت النوم، فبيشخروا كتير، فبيبقى في شخير وقت النوم، مش قادرين ان هم يتحكموا في دخول الاكسجين او التنفس الطبيعي. ده بيؤدي الى الارهاق الشديد، تبقى قايم من النوم حاسس ان انت كانك ما نمتش. ده بيؤدي الى ارتفاع ضغط دم، زياده احيانا في الوزن، وزياده الوزن تمشي في دايره مغلقه مع هذا الموضوع. ده بيؤدي الى انك لازم تسالي دكتورك، انا يعني تقول دكتورك لو عندك دوت عشان يبدا يوديكي لدكتور علاج للنوم، ودول تخصص مهم جدا وخطير. انت بتأدي نص عمرك نايم، فبيبدا يديكي جهاز، الجهاز ده بيضخ هواء عشان تقدر انك حضرتك تتنفسي كويس وانت نايمه، او ممكن في اخر حاجه نلجا الى عمليات، او بيحط لك جهاز تحطيه في الفم عشان خاطر انك تتنفسي كويس وقت النوم. منكم واليكم دكتور وائل البنا، عضو الجمعيه الانجليزيه وزميل البورد الاوروبي. شكرا.